يلا جاهزين لتحدي اليوم؟ هالتحدي بهم كل سوري مقيم بأوروبا وبده ينزل على سوريا، واسمه قديش بتعرف عن التيكيتات لسوريا. أرخص وقت لتحجز تذكرة من أوروبا لسوريا بيكون قبل السفر ب3 أيام، قبل السفر ب3 أسابيع، قبل السفر ب3 شهور. أكيد قبل السفر ب3 أيام، اللحظات الأخيرة أحلى شيء. لا، الجواب الصحيح 3 شهور، كل ما حجزت أبكر كل ما كان أرخص. لما تكون رحلتك ترانزيت شو لازم تدقق؟ مدة الترانزيت، تغيير المطار، الوزن المسموح، كل ما سبق. الوزن. لا أكيد كل ما سبق. صح، في ترانزيت بيتطلب تأشيرة أو ممكن يتغير المطار مثلا. وهلا سؤالنا، أغلب شركات الطيران بتعطي المسافر من أوروبا لسوريا 15 كيلو، 23 كيلو، 30 كيلو. لازم 30 كيلو، بدي انزل كل ثيابي معي. للأسف إنه أغلبهم بيعطوا 23 كيلو، شكله رح تحجز زيادة. برافو، بس جلال لازم تقوي معلوماتك أكثر. وأنت مستعد تحجز أو لسه عم تتحذر؟